ومرشدنا أدرك الشيخ عن قال المبارك العالمين ورحمه أيضا ذكرته فالعاقلين بالشيء لله وهم الفاتحة. ما يرى للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والشيء لله وهم الفاتحة. صلى الله عليه وسلم وأتوب إليه صلى الله عليه وسلم وأتوب إليه صلى الله عليه وسلم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إلهي أنت مشروطي والله مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام على رسول الله رحمه الله.